على الارض ترجع مره ثانيه. انما الشناوي يحاول يعدي في نص الملعب، رجع مهاب سعيد وخطف الكوره. ابراهيم هلال حاول يعدي بشكل حلو يا ولد، تروح الكوره لمحمد عبد الواحد ماشي بعرض الملعب، محتاج يلعب لقدام محمد، ولعب البينيه الاماميه للاغا، يلعب العرضيه عند صلاح الدين وبينكشها جول. جول لنادي وادي دجله في الدقيقه 23. الهدف الاول صلاح الدين سعيد بيزيد من عدد اهدافه ليصبح الهداف الاول لنادي وادي دجله ب6 اهداف. يمكن خطف الكرة بشكل حلو وسط تباطؤ من دفاع نادي بتروجيت. هنشرحها لحضراتكم مره ثانيه. اتلعبت الكرة الاماميه من ناحيه اليمين، عبد الفتاح الاغا طالع وبيلعب بدماغه، يجي صلاح الدين سعيد قبل بدفاع نادي بتروجيت ويخطف الكرة برجله الشمال على شمال الشناوي ويحرز الهدف الاول. امامنا اهي مره ثانيه، يعني دبش اتاخر جدا.